البنات فيديو جديده. لا بروميير سيري راكم شفتوها تاع كيفاش تراسو حجبانكم. اللي ما شافش لا فيديو انا غنخليها له هنايا باش يمشي يشوف كيفاش تراسيت حجباني واخا ما نشوفينش. دابا غادي نجي وغادي نصوب لو تان ديالي وعيني غندير لكم ان مكياج اللي يكون سهل فريمون اللي سا شانج واللي يكون سهل. انا دائما كنخدم بالالوان الترابيه ستادير لي طون ماروني. هاد النهار قلت ما عرفتش شنو هي قلت غادي نجي وغادي نخدم هادي نتاع اوربان ديكاي نيميرو 3 اللي فيها اون باليت اللي فيها لي طون كي سون روزي. دونك فوالا باش نخدموا هاد النهار بشويه ديال لو روز نبدلو على دايما. غادي نبدا بلو تان، غادي ندير الفون دو تان اللي كنخدم ديرنييرمون هو هذا نتاع سي لي دوبل وير نود نتاع استي لودور. لكم عندي دوبل وير العادي هذا نود. ديجا هادو نتاع استي لودور الحاجه اللي خايبه فيهم سي كو ما فيهمش لا بومب مي اسكي باري ولاو دايرينها. دونك كناخذ بصبعي اي فوالا. ما باغياش ندير بزاف، ما بغيتش يجي ديك ان تان كي تري شارجي مي سي جوست لو بوت انني اونيفي لو تان ديالي. وغادي نجي غادي نابليكي لو بانسو. راكم كتعرفوا لو بانسو ديالي ديال سيغما. عرفتي يلاه هاد النهار ضربت واحد التحميمه مخرجتش ننسى انني حجباني مصوباهم دونك ما ندخلش فيهم. درت شويه تاع الفون دو تان هذا خفيف حيت ان فيت انا ما كيعجبنيش تبقى باينه ليا يبان لي هكا حنيكاتي روز. جيم با جادور يبقى يجي كله صفر ولا بيض ماشي بيض المهم يكون لو تان اونيفي ما تبانش ليك شويه نتاع الغوز. بيان سور ما نساوش عن القنا نديرو فيه البرودوي سينون كتجي ديك ليفي فانتوم. ensuite غادي نجي نابليكي لونتي سيرن. غادي ندير هاد النهار غندير يلا هذا نتاع استي لودور. لا تانت انا ديالي فيها سي التما ديالي عندهم سي لا تانت ميديوم. غادي نديرو غنابليكيه غير بيدي حيت ماشي بيدي عندي البيوتي بلندر. ديك ليبوك كنقول لكم نسيت البيوتي بلندر مي بون دي مومون انه كاين سي توب. هانتوما شوفوا دابا ديك الشويه تاع لونتي سيرن اللي ابليكيت لتحت بلو ميم بيوتي بلندر نفس البلاصه. غادي نجي وغادي ندير فوق لا بوبيير ديالي وغادي ندير ان فيت كنجيب هذا الرويس هذا وكنحاول او ميم طون نيطويي هنايا الفوق باش تو سامبلومون باش تبقى لا زون بروبر وصافي. ما كتعرفوا ما نعرف شنو اللي نبقى نقول لكم لا بودر راكم عارفين. اي ان فيت واحد الحاجه ملي كتكونوا دايرين الفون دو تان من الاحسن انكم تابليكيو لا بودر هكا لانه ملي كتبقاو كتجيو بحال اللي كنديرها في الفيديو الاخرين باغ اكزومبل لا فيديو تاع نهار عيد ذكرى المولد كنت فريمون كندور كندير هكا. ملي كدير هكا ان فيت لا ماتيير كتزول. دونك ملي كتكون داير فون دو تان من الاحسن كتابوتي كوم سا لا ماتيير كتبقى ماشي الفون دو تان ما غاديش يزول تو سامبلومون. دونك ديجا راه كيبان انا بعدا كيجيني بور موا لونتي سيرن ماشي لونتي سيرن فون دو تان اختراع عظيم. زعما ما قبطوش واخترعوه غير هكاك بما انهم داروا صافي حنايا خاصنا نخدموه. من بعد غادي نغشوفي غير شويه لو تان. غادي ناخذ هذه سي ان برونزر. انا كنخدم يا اما تاع استي لودور يا اما هذا ديال استي لودور يا اما كنخدم واحد اخر تاع كلارانس ولا بينيفيت ولا سميتو ولا نيكس. سوف كو هذه ماتروس اللي كنت جامعه في الصاك من هذه شحال ماشي في الصاك في الطوموبيل نتاع النهار اللي مشيت لانفيرس ديك لا فيديو نتاع اون جورني نهار معايا بعيدا عن الدار سي تما وهي عندي في الطوموبيل. دوكو دخلتها بقات يومين هي محطوطه تحت لانني ما بقيتش كنماكي بزاف هاد الايام هادي حيت الوقيته نتاع النعاس ديك تنقول ديك الربع ساعه اللي غنضيع في الصباح قبالة المرايه غادي نعس فيها في وسط الليل باش نرتاح. الوغ بالنسبه لعينيا بحال اللي قلت لكم قلت غادي نبدل من اللونات اللي كنخدم دائما. غادي ندير لون مفتوح تو سامبلومون. الوغ نورمالمون كنابليكي لا باز بوبيير مي بما انني نسيتها غادي ندير غير هنايا نتاع لونتي سيرن شويه ياك. مي لو تروك سي كو ملي غديري لونتي سيرن خاصك تبودري. دونك غادي نجي من نفس البانسو اللي كنبودري بيه وجهي مازال فيه شويه ديال لا بودر غادي نديروها هنايا فوق عيني.
الوغ هذا مكياج امبروفيزي، صافي دير ما عرفتش راسي شنو فوالا ما عرفتش راسي شنو غادي ندير اكزاكتومون، غير انني خسرت لا باليت. الحاجه الاولى اللي غادي نبدا بها سي كو غادي نجي غنحاول نونيفي لا بوبيير ديالي كامله بلون واحد، وغادي غناخد هذا اللون هذا اللي هو سي ان روز بيج، غادي نجي وغادي نابليكي في لا بوبيير كامله كوم سا باش اللون يكون اونيفي انكور بلوس. الوغ من بعد غادي نجي انا دائما عندي صراحه نفسي في المكياج شنو كيعجبني تكون هذاك لا بوبيير تكون اونيفي، كنجي كناخذ اللون اللي كنحفر به عيني هنايا من الداخل، سواء كندير من هنايا اون كولور كلير ولا غنحاول نخدم على لي كولور بلا ما انني ندير ايلاينر ولا شي حاجه. اون فيغا هاد النهار المكياج فين مد انا غادي نمشيو. غناخذ هاد اللون هذا اللي دايره بهاد الصبيع ناخذكم باش غادي نجي وغادي نخدم به لو كرو انترن ديال لا بوبيير ديالي، ماشي لو كرو زعما راكم فهمتوني شنو بغيت نقول. لا ماتيير خاصكم تعرفوا انكم خاصكم تاخذوا شويه بشويه تاستامبيو ديروا تاستامبيو تبقاو هكا غاديين حتى كطيحوا في لانتونسيتي اللي نتوما باغيين توصلوا ليها. دونك انا غادي نزيد نخدم اللون وغادي نرجع لكم من بعد. الوغ انا جيت استامبيت لا كولور وغادي نجي وغادي ناخذ اللون هذا اللي هو مغلوق، هاد لا كولور هادي، وغادي نجي غادي ان فيت غادي نحاول نخدم بها غير هنايا غير هكا وندخل، فهمتيو؟ غير غندير بحال اللي غادي ندير ان بوتي في ما نوصلش لداخل. هادي ملي كنت كنخدم بها كنت كنوصلتها لهنايا باش كنحفر لو ريغار ديالي، مي هادي غنجي وغادي ندير غير هكا. بالنسبه للمكياج انا كنخدمو بلي بانسو سيغما، ومهم سي بور فو دير كو لي بانسو هما عندهم دور كبير انه في المكياج بور ريوسير ان مكياج سا شانج. كل بانسو عنده الخدمه ديالو، كل بانسو لاش كيصلح. اي دونك المهم حاولوا تبقاو دائما ديك بحال دابا بانسو استامبور با فورسيمون تاخذوا لا ميم مارك، مي تاخذوا باغ اكزومبل شي بانسو اللي لي بوال ديالو يكونوا هكاك واسعين باش يخليكم انكم نتوما تدمجوا الالوان بعضياتهم. مكيبانش فريمون، ما كيبانش شي حاجه مجهده بزاف، كيجي خفيف. سي جوست كيكونوا عندك انهم مخدومين لي كولور هنايا، نتوما يبان لك اون كولور هنايا لداخل وان كولور هنايا خفيفه. من بعد غادي نجي غادي ناخذ مازال ما ديسيديت مع راسي الى لون غادي ناخذ من هادو، مي جيت ما بين هذا وهذا، هذا وهذا واحد فيهم كاين حتى هاد لو روز، ولا نوبطيو لو روز، غنوبطيو لهاد لو روز هذا هو اللي غادي ندير. دونك غادي نجي غادي ناخذ هاد اللون هذا وغادي نديرو هنايا في لا بوبيير سميتها فيكس هادي جو بونس. المهم فهاد لا بارتي هادي في جفن العين جو بونس، وغادي نجي وغادي نابليكيها. الوغ هاد ملي تيكونوا ان فيت لي فار بوبيير تيكونوا هكا شويه كيبريو، من الاحسن انك تكوني درتي اون بازا بوبيير ماشي اون بازا بوبيير، دير ان فيكساتور دو ماكياج كديروا على لو باسو باش كيخلي ديك اللون يشد مزيان. انا غادي ناسيي بلاش، الا ما شفتش ديك الساعه غادي نجيب الفيكساتور ديالي. نو مي صافي غنحاول نابليكي غير بشويه كومسا ما يهبطوليش لي شوت هنايا على حناكي. مي جو بونس من الاحسن انني غادي نجيب ان فيكساتور دو ماكياج باش غادي تشوفوا الفرق كي غادي يبان. هو هذا نتاع ماك سي لو فيكس بلس بريبانت برايم. غادي نجي غادي نهز اللون، هانتوما غادي تشوفوا ملي غادي نابليكي ما يبقاش واش بان لكم ولا ما بان لكمش، غايبان لكم. Tu mets du maquillage maman. هانتوما شوفوا الفرق ما بين هادي وهادي. عرفتي دابا انا عندي مشكله سي كو ان فيت ملي وليت كندير لو رينغ سي كو ما كيبانليش اكزاكتومون لو، لانه ديجا انا الضو ضارب لي ايناس عريت، انا الضو ضارب لي في عيني. مي فوالا نتوما ديجا سا بارابور ا سا. الوغ نتوما بحال شفتيو غادي نجي ابليكيت هنايا لو روز وغادي نقبط لو بانسو استامبور باش استامبيت قبيله اللوانات. غادي ناخذ نفس اللون وغنحاول نجي غير استامبي شويه باش كندخل هاد لي شويه بريون، كندخل مع هذا من اللور. غادي ندير ان تروك كي تري سامبل. غنجي غناخذ ندير الكريون نوار كنديرو انا في قلب عيني من الداخل
بور سولا غادي نحتاج الوغ كريون من الداخل من لهنا با فورسيمون غادي نكحل مي هانتوما ملي كتشوفوا ملي غديروا هو كيكبر العين فرق كبير. الوغ هنايا كيبقى لكم لو شوا سواء غادي تبقاو خدامين على لي كولور وصافي غتجيو غادي ديروا فارا بوبيير من التحت وتخدموا لي ستيل ديالكم ماسكارا، يا اما غادي ديروا ان تري دايلاينر. قلت انا هاد النهار بما اننا في ايطاب فارا بوبيير دونك بلا ما غنديروا لايلاينر غادي نجي غناخذ نفس اللون اللي هو مغلوق اللي كنت خدمت به هنايا درت به لوفي، غادي نجي وغندير به هنايا ان بوتي فومي اي او ميم طون ملي كتكونوا كديروا لو فيماج ديالكم من هنايا كتحاولوا تلصقوا هاد لابارتي مع هنايا، جونغ تحاولوا ديروا لو ليان ما بين هذا وهذا باش ما كيجيش اللون بوحدو بدون صلة واصله. نتوما هنا درت غير ماسكارا، سي تو سامبلومون ملي صوبت الماسكارا فريمون لو ريغار كيتبدل. هذا لي كولور هنايا سي جوست ان بتي روز فومي داكشي. المهم اللعبه سي كيكون عندكم الوانات بزاف. ملي كديروا الماسكارا نتوما شفتوا هنايا تا با بيزون انك تكوني دايره ايلاينر، تو سامبلومون ان بون كود ماسكارا و ابري كتجي كدير لا لوميير هنايا و لا لوميير هنايا. وغادي نرجع نوريكم من بعد ما نسالي. تو سامبلومون عندي ايلايت هذا نتاع لوريال. الوغ بالنسبه للبنات اللي في المغرب هذا زوين بزاف بزاف، جوبونس هو اللي غنخدمو باش غادي يبان لكم، واخا راني فيك اللي خدمته مي خديت هذا اللون هذا هو اللي درته هنايا في لو كرو انترن تاع عيني. هانتوما ديجا راه جوبونس كيتبان لكم انه صافي لا لوميير. جي في دو ميم هنايا في لاكاد سورسيليا باش تخليها انها تبري وصافي. دونك دابا غادي نجي غادي نابليكي ان فارالبو. غنخدم هذا ديال شحال هذه ما خدمتو نتاع ميلاني. سي ان روز و او ميم طون ان بتي بو بايتي سي با مهم. هو دا غادي يبان لكم ملي غنديرو هنايا ملي غنديرو. Ça c'est juste pour avoir un teint frais. شي حاجه اللي هي مجهده يسوي اوكي. في ليفر انا بعدا في لوطون ليفر كنبغي يكونوا ديك لي ماكياج شارجي تو لا كار فونسي مي جو سي كو لا بلوبار ils offrent des couleurs claires. قلت ما اوكي غندير لكم على حسب نتوما شنو باغيين. لي غلوس مازال vous pouvez les mettre زعما ماشي شي حاجه اللي هي راها ديمودي. دونك الناس اللي ما عندوش مع لي روج على بغمات وديكشي ان غلوس صافي توجور لافير. دونك اللي دايره انا فمي هو هذا نتاع لونكوم سي لا تانت. المهم تنكتبها لكم هنايا لانني ما قديتش نقراها صغيره. اي فوالا لا كولور كو سا دون سي تري جولي. سي ماشي شي حاجه مجهده ماشي غوز مجهد كتجي خفيفه وما كيبقاوش شنيف مات ناشفين وصافي. دونك جيسبر ان هاد لا فيديو هادي تكون عجبتكم. نتلاقاو فيديو جديد ان شاء الله مكياج واحد اخر.